اليوم ماخذكم مشوار كنا عم نستناه. اللي مش عارفه انا ايش عم بحكي، عم بحكي عن تحدي الكسيح للمتبل ب7 ايام. ترى وخلص التحدي، وهي متبلنا صار موجود بالسوق. معه اطيب متبل رح تجربوه، احكي لكم اذكى من اللي بتعملوه بالبيت. موجود في كل الاسواق، جربوه وخبرونا. احكي لكم شغله، هلا رح افتح واحد وافرجيكم اياه من جوا. وهي وصلتنا على المطبخ، كثير متحمسة افتح علبة المتبل وافرجيكم اياها كيف لونها وكيف قوامها. وهي جهزت الاغراض بدي ارتب فيها وادرجن فيها، بس خليني بالاول هيك اظبط الكاميرا مشان ندخل جوا الصحن انا وياكم. شوفوا اللون والقوام. يلا الكسيح عملوا لنا المتبل واحنا بس علينا نتفنن. انا بحب احط عليه رمان وجوز واكيد زيت زيتون. وصلنا للحظة اللي عم بستناها، ندوق. متحمسة أدوق لأنه من اللون والريحة مش عادي مبين. بسم الله. إنه أنا بموت في المتبل. عن جد مزبوط 100%. القوام، نسبة الباذنجان مع الطحينية مع الليمون مع الملح،